والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. انا معايا كده البطاطا، غسلتها وقطعتها مكعبات كده، وحطيتها عليها رشة سكر، معلقة كده، نص معلقة، وشوية مية صغيرين، تلت كوباية كده، وهسيبها تستوي عشان ان شاء الله نعمل صينية بطاطا بالبشاميل. هنعمل مع بعض الخطوات، البشاميل وكل حاجة. فهنسيب البطاطا تستوي خالص، وبعدين نحط عليها معلقة زبدة، معلقة سمنة بلدي، اي حاجة في الاخر خالص، اول ما تشرب ميتها وكل حاجة نحط معاها سمنة. ممكن كمان نسلقها مع لبن، مش شرط مية. فاي حاجة موجودة، فان شاء الله هتبقى صينية كويسة. هنسيبها بقى تستوي براحتها، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. بسم الله. البطاطا ان شاء الله هي يعني ايه، خلاص يعني استوت ان شاء الله. هنحط لها بس معلقه السمنه، بس كمان ايه شويه كده لما ايه تشرب الميه اللي هي فيها دي. انا عايزاها ايه السمنه كده تبقى مطعمه بطعم البطاطا، يعني ما يكونش مثلا في مواد سائله ولا اي حاجه، تنشف كده شويه بس كده، عشان كمان لما اعملها في الصينيه تبقى ما اجي اقطعها تبقى الخرطه مخرططه كده، ما تبقاش منزله ميه او صيصه او كذا، تبقى متماسكه. فده ايه تركيه. كمان هنحط عليها بشاميل، معلقتين بشاميل كده بقوم حطاهم على البطاطا، وبعدين انا بحط البشاميل بقى فوق كمان، معلقتين بشاميل مع البطاطا، واقلبها زي المكرونه بشاميل كده، بنحط بشاميل على المكرونه ونقلبها كده شويه، وبعدين بنحط البشاميل فوق عشان تمسكها شويه وتبقى متماسكه. فان شاء الله نسيبها شويه كمان، وهنشوف الخطوات اللي بعد كده. بسم الله. الخطة معانا هي قربت، يعني خلاص هي استوت يعتبر. ان شاء الله هنحط لها بقى معلقة السمنة كده عشان بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كده خلاص البطاطا سبتها لحد ما استوت خالص واتحمكت خالص، و مش يعني خلاص هي كده تمام. انا عايزاها كده متكونش فيها اي ميه خالص ولا اي. السمنه بتاعتي السمنه البلدي، حط انا عليها مثلا قد المعلقه دي كده مثلا. في ناس بيحط عليها اللي هو الفانيليا، بس انا ما بستخدمش الفانيليا عليها، انا بفضلها كده يعني. خلاص كده هنيجي بقى لمرحلة ان شاء الله عمل البشاميل. انا راجل عندي لبن كده هعمله، وهعمل البشاميل بقى دلوقتي. كده خلاص السمنة تعبت في البطاطية اصلا نفسها. كده خلاص بدخل عليها بقى، وهعمل بشاميل واحط عليها معلقتين بشاميل واقلبهم، وبعدين هرصها في الصينيه واحط البشاميل عليها من فوق.